دونك ندوزو ليطاب الثانيه، هو قلنا سي لو لوجمون نو ايكونوميك. دونك عرفنا شنو هو اللوجمون ايكونوميك اللي فيه هاد لي كونديسيون، لابيتاسيون برينسيبال ومساحه كذا ما بين 50 و 80 والبري داكيزيسيون ما كيديباسيش 25 مليون. دونك اللوجمون نو ايكونوميك هو اللي ما كتحترموش فيه هاد لي كونديسيون اللي شفنا في الاول، متفقين؟ دونك الا ما كانش غير كونديسيون واحد فيريفي راه كنعتبروا اللوجمون نو ايكونوميك، يعني سكن غير اقتصادي. دونك اون ديدوي شنو قلنا هنا؟ Dans ce cas, on déduit que les intérêts dans la limite de 10% de RBGI. ها في هذه الحاله من كيكون لوجمون ايكونوميك عندك الحق دير واحد لا ديديكسيون. كنقول لك لا ديديكسيون يعني غتحط ان مونطو هنا، غتحط ان مونطو باش دير ار بي جي اي موا هذا الشيء هذا، متفقين؟ دونك غنديروا غنحطوا غير لي زانتيري مي dans la limite de 10% de RBGI، يعني في حدود 10% من الار بي جي اي ريفوني بروت جلوبال امبوزابل. دونك كيفاش؟ خذ معايا نعطيك ان اكزومبل نيميريك باش تفهمني، متفقين؟ دونك قلنا 2000 باغ اكزومبل لي زانتيري لي فيرتي على بانك هما 2000، خصك تشد هاد الار بي جي اي غضربو في 10% غيخرج لك ان مونطو غتحطو هذاك لو بلافون. الا هذيك 2000 فاتت هذاك لو بلافون غتحط غير لو بلافون، الا ما فاتوش غنحط 2000. باغ اكزومبل عندنا الار بي جي اي 10% ديالو اللي خرجت لي انا ضربته في 10% خرجت لي هي 12000. دونك شحال عندنا لي زانتيري؟ قلنا عندنا لي زانتيري هما 2000. واش 2000 ديباس 12000؟ دونك انو ديباس با 12000، متفقين؟ دونك هادشي علاش دونك جو بونس كو سي كلير. دونك كنحط البلافون هنايا هاد الحاله هادي. دونك هاد الحاله كنحط عندي باغ اكزومبل بانه عندي 1000 عندي 1000 باغ اكزومبل، عندي بانه عندي 10% ديال الار بي جي اي خرجت لي هي باغ اكزومبل هي 20000، متفقين؟ 20000 ياك 20000 ولي زانتيري عندي غير 2000. واش غنحط لي زانتيري ولا ما غنحطهمش؟ دونك غنحط لي زانتيري لانهم لي زانتيري ما فاتوش ليا 10% من الار بي جي اي. باغ اكزومبل عندي قلنا الار بي جي اي 10% ديالو هي 20000، متفقين معايا؟ هي 20000 مي لي زانتيري 30000. دونك كنحط لي زانتيري لا غنحط غير 20000 لو بلافون هو اللي كنحطو. دونك كنشد 10% كان الار بي جي اي كنضربو في 10% كيعطيني واحد لو مونطو. كنشد هذوك لي زانتيري كنكومباريو مع داك لو مونطو، الا فاتو كنحطهم، الا فاتو ما كنحطهمش كنحط لو بلافون، الا ما فاتوش كنحطهم. دونك كندير راسي كلير. Troisième déduction, c'est l'assurance de retraite. Donc, هنا dans la limite de 10% de revenu brut global imposable. هذه نفس القضية. Donc, كاينين دي بيرسون اللي كيبغيو يديروا de retraite دي. Donc, كيحاول هو ياسوري راسو. Donc, كيمشي عند واحد لا سوسيتي، واحد لا سوسيتي داسيرونس، وكيقول لي انا راه بغيت انا من نوصل لواحد اندات، يعني بغيت نوصل لواحد العمر. كيقول لها بغيت يولي عندي الغوتريت ديالي ابار الغوتريت اللي كيكون بانه في لونتربريز اللي كيكون عاطيه له لومبلويور ديالو. دونك كيقول له بغيت تولي عندي واحد الغوتريت، كتقول له فوالا، كتقول له شحال بغيتي يولي عندك. باغ اكزومبل قال لها من هنا ل 65 عام، من هنا ل 65 عام يعني جو فودغي دافوار واحد لو غوتريت ديال باغ اكزومبل ديال 3000 بار موا. دونك كتقول له فوالا، كدير واحد الكالكيل ديالها وداكشي اللي عارفينه هما هي كيدخلوا فيه لو ريسك وكل شيء. كتقول له راه شاك اني tu dois verser à la société واحد 2000 ولا واحد 1000 ولا واحد 1500، متفقين؟ دونك حنا اللي كيهمنا بحال في هذا العام باغ اكزومبل سي هاد الكونتريبيابل كيفيرسي لواحد لاسيرونس دو ريتريت، كيفيرسي بانهم واحد 4000 باغون، كيفيرسي 4000 باغون. حنا غنشدوا الار بي جي اي. عقلتوا الار بي جي اي قبيله شحال قلنا عندنا الغوفوني بغيت جلوبال امبوزابل، عندنا قلنا 10% ديالو هي 20000. دونك 4000 واش كتفوت 20000؟ ما كتفوتاش. دونك كنحطوا له 4000 هنايا، متفقين؟ دونك سي باغ اكزومبل عندنا لاسيرونس دو ريتريت اللي كيفيرسي هو 40000. دونك شحال عندنا حنا 10%؟ 10% هي 20000. دونك هو كيفيرسي 40000، الوغ غنحطوا غير 20000. دونك جو بونس هاد البلان هذا راه سي كلير. دونك ديما كنكومباري مع لو بلافون اللي عندي هو 10% دو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل. دونك فوالا. دونك حنا خرجنا هاد لا ميثود كالكيل. دونك ابري شنو عندنا؟ لقينا هذه هي تروازيام. دونك عندي لي دون لي ديديكسيون سور ريفوني، فيهم لي دون، فيهم لي زانتيري دو بري، وفيهم لاسيرونس دو ريتريت. دونك ندوزو ليطاب سويفون. عندنا التروازيام ايتاب هي
الار ان جي اي شنو كيساوي الغوفوني نت جلوبال امبوزابل؟ هو اللي كان قبل الغوفوني بروت جلوبال امبوزابل موا لي ديديكسيون سي غوفوني. دونك حبست الفيديو هنا وحاول تفكر شنو هما لي ديديكسيون سي غوفوني اللي قرينا. دونك لي ديديكسيون سي غوفوني اللي قرينا هما شنو هما لي دون لي زانتيري دو بري اي لاسيرونس دو روتريت. دونك حنا درنا الار بي جي اي نقصنا منه لي ديديكسيون سي غوفوني عطاني الغوفوني نت جلوبال امبوزابل. دونك التروازيام ايتاب لقيناها. دونك ها هي لا ديرنيير ايتاب هي ليير c'est pas la dernière étape, je m'excuse, l'IR brut. Donc, pour passer à l'IR brut, on applique un barème du temps. دونك ليير بروت شنو كيساوي؟ هو هذا الار ان جي اي هو هذا اللي هو شنو كيساوي حتى هو بنفسه كيساوي الار بي جي ام لي ديتيكسيون سي روفيني كنضربو فوا لوطو كنقصو منه سوم ا ديدوير. دونك فوالا الباريم دو طون بحكم يعني ما كاينش الوقت بزاف ما قدنيش الوقت فين نقول الباريم مي الباريم راه نفسه ما تبدلش نفس الباريم ديال العام اللي فات. دونك راه سي ديسپونيبل في لي زوفراج سي ديسپونيبل يعني في الكور جو بونس راه ديجا عطاتو لكم البروف. دونك انا لقيت ليير بروت هنا نيشان كنضرب غير في لوطو كنقص سوم ا ديدوير كنلقاه. دونك عندي ليير نت. C'est quoi l'IR net? Donc, l'IR brut, moi, les déductions sur impôt. Donc, là, il faut faire attention. Il faut que nous créions les déductions sur revenus. Et nous créions les déductions sur impôt. Pourquoi on a علاش هنايا تكلمنا على لي ديديكسيون سور ريفوني وهنا تكلمنا على لي ديديكسيون سور امبو حيت نورمالمون هنا اون ابليكي واحد لوطو اون فوا كان ابليكي واحد لوطو ما كيبقاش عندنا ريفوني كيولي عندنا امبو. دونك هنا ولا عندنا ليير لامبو ليير بروت. دونك هنا alors pour passer à l'IR net شنو كنديروا l'IR brut moi les déductions sur impôt. شنو هما دي déductions sur impôt؟ اول حاجه عندنا كنسميوهم لي déductions sur impôt à caractère économique et social. اول حاجه عندنا هما لي charges de famille. دونك لي charges de famille غنتكلموا عليهم. هاد لي charges de famille هما قلنا les sommes à déduire sont fixées à 360 dirhams par personne par an dans la limite de ces personnes et l'âge des enfants ne doit pas dépasser 27 ans. دونك غنتكلم عليهم دين مانيير سامبل. هما هاد لي صوم هاد لي شارج فامي هما بحال الدراري كتاخذ عليهم واحد لا ديديكسيون. الوغ كل دري كتاخذ عليه كل انفون كتاخذ عليه بانهم 360 ماشي كتاخذ هنا ماشي كتاخذ ان ديديكسيون كتاخذ واحد لافونتاج ماشي ما تعطيكش الدوله الفلوس. هنا كتعطيك بانه لافونتاج باش تنقص باش تهبط من لامبو متفقين. دونك 360 درهم بار بيرسون شاك كل عام دون لا ليميت دو سي بيرسون. وهنا كتكون داخله معاهم حتى لا فام يعني حتى لي بوز يعني مي هذيك لي بوز خصها تكون بانهم فام او فوايي يعني خصها تكون ربات بيت او لا الا كانت خدامه ما خصهاش تكون كتوشي 30 dirhams par an 30 000 dirhams par an متفقين. دونك هادشي اللي كاين. دونك قلنا بانهم هاد لي شارج فامي دونك لي سوم ا ديدوير سون فيكسي ب 360 درهم و بار بيرسون دو لا ليميت دو 6 بيرسون اي لاج لي زونفون نو دوا با ديباسي 27 عام. دونك كتدخل لي بوز معاها لي زونفون خصهم يكونوا 6 بيرسون وكل واحد كناخذ على واحد لا ديدكسيون ديال 360 درهم باغون متفقين. لاج دي زونفون نو دوا با ديباسي 27 عام مي هاد لا كونديسيون هذا نو سابليك با بور لي زونديكابي يعني بالنسبه لي زونديكابي و سي بون. دونك واخا يكون لاج ديالهم يعني فايت ولا هذاك مي بور لي زونفون نورمال هما حتى هما الا كانوا خدام شي واحد ما خصوش يكون كيتوشي في العام اكثر من 30000 درهم. دونك شاك بيرسون اللي هو يا شاك بيرسون ا شارج ما خصوش يفوت من هاد لي بيرسون هادو ما خصوش يفوت بانه ما خصوش الا كان خدام ما خصوش يتوشي اكثر من 30000 درهم باغون سينو كيفقد هاد لا ديديكسيون هادي. تكلمنا على لاج دي زونفون قلنا بانهم راه فوالا نوتي بيان cette condition ne s'applique pas aux enfants en situation d'handicap وحتى يعني لي زونفو اللي هما نو سي بون. دونك هذه راه ديجا شرحتها. الوغ قلنا بانهم نعاود نشرح هذه القضيه عافاكم مزيان. دونك قلنا بانهم اي شاك بيرسون كتاخذ عليه 360 درهم ماشي كتاخذ على واحد لا ديديكسيون كنقول غتاخذ عليه يعني كتاخذ على واحد لا ديديكسيون و دون لا ليميت دو سي بيرسون لي بوز الا كانت خدامه ما خصهاش تفوت 360 درهم ما خصهاش تفوت بانه 30000 درهم باغون وحتى لي زونفو الا كانوا خدامين ما خصهمش يفوتوا 30000 درهم باغون. و بوغ لاج راه قلنا بانه ما كيتابليكاش على لي زونديكابي وهاد لا ديديكسيون هذه كتدخل فيها حتى الاطفال يعني كيكونوا متبنيين يعني كتكون انفو متبني واحد لونفون كيدخلوا على هاد ميم هاد الكونديسيون اللي كاينين هنا. دونك ندوزو تكلمنا على شارج فامي غنتكلموا دابا على
اكسكيوز نتكلموا على غوتوني على سورس. دونك كاين واحد الغوتوني على سورس. دونك خليت هاد الغوتوني على سورس هما اللي كيكون اقتطاعات تقتطعوا لك قبل ما يوصل عندك واحد الغوفوني. دونك هادي غنتكلموا عليها بوحدها. لا كوتيزاسيون مينيمال كتكون في الغوفوني بروفيسيونيل، لي بونسيون دو روتريت سورس étrangère ريدكسيون دو 80% دو مونطون دو لامبودي. دونك هنا كنتكلموا بان هاد لي 3 هادو خصهم بانهم كور ديالهم بوحدهم. هاد الغوتوني على سورس عقل معايا غير مزيان، هي بار اكزومبل لاحظ معايا الغوفوني سالاريال بار اكزومبل ملي كيوصلك انت ما كيوصلكش البروت، ماشي انت اللي كديكلاري، هذا اللي ديكلاري باغ لومبلويور باغ رب العمل ديالك. دونك انت كيوصلك لو نيت. شوف معايا الا كانوا عندك دي زوت غوفوني بار اكزومبل، حيت حنا قلنا ان كونتريبيال بو افوار ان او بليزيور غوفوني بليزيور غوفوني كاتيغوريال. الا كانوا عندك دي زوت غوفوني راه فوزيت اوبليجي في لا فان د لاني باش ديكلاري عاوتاني، دير بان واحد دوزيام ديكلاراسيون ديال هاد الغوفوني سالاريال مع لي زوت غوفوني، الوغ كو هاد الغوفوني سالاريال ديجا مخلص على لامبو. دونك هادي سكون ابيل الغوتوني على سورس. دونك حنا ما غنمشيو لواحد لابليكاسيون غنخدموها مزيان. هاد الغوتوني على سورس فين كتكون عقل مزيان. دونك الغوفوني سالاريال، غوفوني د كابيتال موبيلي، وغوفوني سورس ايترونجير. الا قريتي هاد لي 3 هادو هما اللي كيكونوا ديجا سومي هاي غوتوني على سورس قبل ما يوصلوا عندك. الغوفوني سالاريال كيتخلص باغ لومبلويور، غوفوني د كابيتال موبيلي كتعطيك الشركه من بعد لا ريبارتيسيون د بينيفيس، يعني من بعد لو بي ام ود لامبو عاد كتعطيك لي بينيفيس ديالك، كتخلص لامبو عاد كتعطيك لي بينيفيس ديالك. لي سورس ايترونجير حتى هو نفس القضيه. دونك هذا نفس المساله هذا. الوغ لا كوتيزاسيون مينيمال، لا كوتيزاسيون مينيمال كتكون في الغوفوني بروفيسيونيل، ولي بونسيون دو روتريت هادشي غنقراو بوحدو ان شاء الله.